السلام عليكم حبيباتي ديالي، مساء النور، مساء الورد، مساء الياسمين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كما كيبان لكم في الفيديو، عندي شوية ديال la dinde، champignon معلب، خيزوه محكوكه، قرعه محكوكه، شوية ديال الاسكنجبير، البزار، الملح، وشوية ديال الشبوره ديال الحوت، كنوره، وشوية ديال زيت العود، وشوية ديال زيت lissure، وبصله مشلضه، بصله خضاريه. هادشي اللي كان. غادي تصوبوا واحد الشوربة يا سلام كتشهي، نتمنى تجربوها يا ربي وتردوا عليا في ال commentaire. يعني يا سلام. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. كما كيبان لكم في الكوكوط، درنا البصله، البصله خضاريه، درنا الزيت ودرنا البصله، البصله والزيت خضاريه، كنشحروهم مزيان، كيتشحروا مزيان، عاد كنزيدوهم داكشي اللي باقي. كما غيبان لكم في هذا الفيديو، انا غندور الكوكوط باش يبان لكم كلشي في الكاميرا. صافي، كنشحروا داك البصله مزيانه حتى كطيح، عاد كنزيدو ليها داكشي اللي العطريه وعاد داكشي الاخر. كما كيبان لكم، ها هي ديك، درنا الشرموله ديال الحوت، الملح. نعاود معكم المقادير: شوية ديال البزار، ما كنكثرش على حساب ما عنديش عليا الحار بزاف، وشوية ديال السكنجبير. صافي، وغادي نشحرو داكشي كله مع راساتو حتى يتشحر مزيان، داك البصله تدخل هذاك التشرموله، ودير ديك الساعات غادي نزيدو la dinde، la dinde ديال الدجاج اللي درت. تقدروا ديروا ديال bébé، تقدروا ديروا الحوت، تقدروا ديروا الكفته، تقدروا ديروا الكراميل، كروفيت، تقدروا ديروا اي حاجة اللي متوفرة عندكم في الدار، تقدروا ديروها اي حاجه. صافي، ودرنا كنوره، وغادي نزيدو هذاك خيزوه والقرعه محكوكه ونشحروهم مزيان مع بعضياتهم، تدخل ديك العطريه في ديك الدجاج، داك العطريه وداك الكنوره ديال الدجاج وداك المقادير كاملين اللي درنا يدخلوا مع داك la dinde وداك خيزوه. عاد نديرو شوية ديال الربيع، عاد نمرقوها، كنخليوها طيب على خاطرها. يعني اصلا هي ما كتعطلش، يعني عندها 5 دقائق ولا حتى 10 دقائق راه طابت، ما فيهاش بزاف، ما كتعطلش بزاف. اصلا داكشي اللي فيها كلشي دغيا كيطيب، الخيزو اللي هو صعيب راه حكيناه دغيا راه غادي يطيب. ايوا هادشي اللي كان، وكنزيدو لها شوية ديال الربيع. الربيع راه كيكون عندي في الفريغو، كنحطو في الفريغو كيكون مجمد، وملي كنحتاجو راه كناخدو وكنديرو. هادشي اللي كان، كنحتفظ به ديما في الثلاجه، بحال دابا هكا شوربة ولا شي حاجة زربانه ولا العشاء فيه اللي يقطع، كنهز منو وكندير فيه. هادشي اللي كان الحبيبات ديالي. نتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد الشوربة ديال la dinde والشعريه ديال ال vermicelle والخضار وتردوا عليا. يا كتجي فنه يا سلام. هانتوما دابا درنا الربيع وغادي نعاودو نشحروه مزيان مزيان مزيان. صافي، وغنمرقوها، نخليوها، اصلا دغيا دغيا كطيب. هانتوما صافي، هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. نتمنى هاد الفيديو نلقاكم في احسن الاحوال، وما تبخلوش علينا ديروا لنا شي j'aime، شي partage، like بحالكم. ولا وصلتو حتى لهنايا، ما تنساوش ديروا شي commentaire زوين. صافي، كنديرو داك ال champignon معلب. صافي، هانتوما هو داك، وكنشحرو عاود داك الشامبينيون تا هو معلب، دخلو داك la sauce. صافي، وكنديرو الماء، الماء على حسب الخضر اللي درتو. كثرتو الخضر راه غادي تزيدو الماء. انا بالنسبة ليا الشوربة ما كتعجبنيش تكون ثقيلة خفيفة بزاف، تعجبني تكون ثقيله، تبان ليا داك الخضار، يبان ليا ديك la dinde وداكشي. يبان لك الا كان زعما سميتو، الا كانت زعما خفيفة ما تتعجبنيش. ايوا هادشي اللي كان الحبيبات ديالي. نتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. هانتوما دابا صافي، جوج جبابل ديال الماء صافي هما اللي درت ليها. صافي، وغنخليوها طيب، وصافي نغطيو عليها نخليوها طيب. يعني كما قلت لكم، انا ما كنكثرش الماء. صافي، هادشي اللي كاين. ايوا من بعد على ذكر هاد الشعرية ال vermicelle، انا ما كان الا كنتو غادي ديروها مازال طيب، ما ديروهاش في الماء سخون، ديروها في الماء بارد تطلق وقطعوها وديروها، حيت الا درتوها في الماء سخون تتبقى طايبه وترجعوا تاني طيبوها في ايتها حاجة كتجي شوية معجنه. انا درت لها غير الماء عادي وخليتها تتلقات مع راسها صافي، ودرتها في الشوربة وغطيب فيها ديك الطياب ديال ديك السخونيه اللي خاصها راه كتلقاها في الكوكوط. على داكشي راه سي يوسف كيشوف يوسف كيبقى يشوف فيا. ايوا هادشي اللي كان. وغادي نجيبو شوية ديال زيت، جاتني ثقيلة وزدت ليها شوية ديال الماء كما كيبان لكم. وغادي نجيبو شوية ديال سميتو ديال هذا ديال ها هو ديك مايزينا، مشات ليا من بالي واحدة معلقه كبيرة ديال مايزينا صافي. وغادي نخلطوها بالماء وغادي نمرقو بها داك الشوربة باش تجي خاطره شي شوية وتجي يا سلام. جربوها الصراحة، انا جربتوها غادي تعجبكم والله. ايوا هادشي اللي كاين كنشاركو معكم، داكشي اللي كنديرو داكشي اللي كاع ما اللي كنطيبو راسنا، ما كنزيدو عليكم حتى حاجة. نتمنى يعجبكم هادشي يا ربي. وصافي هادشي اللي كاين. وكتجي الشوربة وكنديرو ليها شوية ديال la sauce soja ثقيلة ولا خفيفة اللي كتفضلوا نتوما ديروه. انا درت شوية la sauce soja ثقيلة. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. هانتوما راه كيبان لكم كلشي قدامكم، ها هو داك. ايوا صافي غادي نزيدو دابا نحلو على الكوكوط ونمرقوها. جبت الكاميرا حداكم باش تبان لكم، هي ديك شفتوها صافي. كديروا شوية ديال داك المعلقة كبيرة ديال المايزينا صافي. كتحر تخلطوها كتخليوها واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق صافي طيب صافي. كتسدو على الكوكوط غير باش طيب داك المايزينا، ما داكشي كلشي راه déjà راه طايب. راه هي شفتو راه هي راه باينة زوينة يا سلام. نتمنى تعجبكم وتجربوها يا ربي صافي. دابا على حسب الا درتو ليها داك ها هو شفتوه درت غير شوية جيت المعلقة صغيرة صافي. كيجي فيها حتى هو زوين وكيعطيها واحد اللون بحال القهوي، كتجي يا سلام كتجي زوينة. كون كانت دارت بالحوت وداكشي كتجي زوينة، ولكن ما عنديش الحوت ما درتهاش به. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. هي راه كطيب نخليها واحد 5 دقائق ولا 2 دقائق صافي، وكنطفيو على الكوكوط. شفتوها ها هي ديك من بعد ما طابت، ها هي. نتمنى الاعجاب ديالكم يا ربي وتجربوها وتردوا علينا في ال commentaire. ولا وصلتوا لهنايا ما تنساوش ديروا j'aime partage باش تعلم الفائدة يا ربي. انا شربتها قدامكم، انا من المحبين ديال الشوربة وال soupe وداكشي تتعجبني. نتمنى تجربوها وتردوا عليا في ال commentaire. لو وصلتوا لهنايا ما تنساوش ديروا j'aime partage باش تعمل الفائدة. ودرت لها معاها شوية ديال التميرات والفرشات هكا باش تهزوا داك الشعرية والخضار. ونتمنى تعجبكم يا ربي وتلقاكم في احسن الاحوال يا سيدي يا ربي. وشكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على الكومنتات ديالكم وعلى الدعم ديالكم وعلى اي حاجة ملي كتدخلوا عندي كديروا لي j'aime ولا كديروا لي commentaire. وشكرا لكم بزاف بزاف، ومع السلامة وتلقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو الى الاعجاب ديالكم، وهذا الشيء خفيف ظريف، وبسلامه عليكم. لما تلقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين الحبيبات ديالي، دخلوا لينا بشي j'aime partage وتبارطاجوا مع الاهل والاحباب، وبسلامه عليكم.